يوم الجمعة صباحا من مدينة الأنعام في بريدة. اليوم بنقوم نغطي سوق الطيور وسوق الأغنام. اليوم في كثافة غبارية في بريدة وبعض مناطق المملكة، فيعذرونا الأخوان إذا كان التصوير غير واضح اليوم. اللهم اجعلها رياح ولا تجعلها ريح. اللهم انا نسألك خيره وخير ما أرسلت به، أعوذ بك من شرها وشر ما أرسلت به. اللهم انزل علينا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم انزل علينا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم صل على نبينا محمد. كم سيمة الرانب ابو خالد؟ خالد كم سيمة؟ هذا الرانب يسمى على 40 بلد. هذا لحم على السكر يعني. لحم على السكر. وذول هي قلنا وهذول تونا شارينهم احنا على 8 ونبيع ب10. ونوع وش يعني؟ هذا بغدادي. بغدادي. كم جوالك ابو عبد ابو خالد؟ كم جوالك يا ابو؟ 050 050 6 صفرين 6 صفرين 2 7 2 7 9 3 9 3. هذا ابو خالد طبعا دائما من رواد السوق الطيور في بريدة الحقيقة، والرجال حبيب وطيب ويخدمك بأي مكان وصدوق في عمله ان شاء الله، ولا زكى على الله احد، لكن نعرف الرجال ما شاء الله. طبعا السوق الان اليوم مقبر وسمح بيض وزع راقي. بيض وزع راقي على تم البيض. ما شاء الله تبارك الله. على تم البيض ابو عبد الله. على تم البيض. كم جوالك ابو عبد الله؟ هلا والله وسهلا. كم الجوال؟ 5 9 5 9 3 4 0 3 4 0 9 8 9 8 6 6 6 6. طبعا هذا المبسط دائما اللي متواجدين فيه ابو خالد وابو عبد الله. مبسطهم ما شاء الله دائم رائد، ودائما ما شاء الله الزبائن تتوافق عليه ما شاء الله، والجلابي يجيبون لهم الاخبار حق، يجيبون لهم اشياء دائما في هالمكان، لانهم حقيقه رجال عمل ورجال طيبين ورجال متسامحين مع الجميع. الله يوفقهم ويرزقهم اليوم. والاجواء عندنا اليوم الحقيقه غباريه خفت الحقيقه من عمل السوق اليوم. الله يبارك لهم ان شاء الله. صوص وزع راقي سامر جوز 80 ريال ما شاء الله تبارك الله. هذا الحمام سام 5 الآن. ايش كان؟ سام 5 ريال. تم الدراهم على تم الدراهم. 4 شبوك هذا. شو يا جماعة؟ ايش كان؟ حمام زاجل. سام مسامهن مساء تعبان برا البيع، ما يحتاج، انت مالك الا الصاحي. هذا انتاج الحمام وبيضه عش كامله ذي ما شاء الله. تو جايكم؟ تو جايه هي. الله يبارك لكم ما شاء الله تبارك الله. عش كامله مع رافع ومع بيضه بعد. تو واصل السوق يحرجون عليها الان الزاجل ذا. الله يبارك لهم ما شاء الله تبارك الله. ما بعد سيل. الحمام جواز يسامر 5 بداية سوم الآن مع الدلال. 10 لينا 20 لينا 50 لينا خلي يدنا 150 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 ابو صالح 155 155 155 ما هي قيمته 160 160 160 هنقول لك 160 160 160 بيض نعامي سنبل. هذا أرنب فنجوري ذكر. هذا الرانب ما بعد سيمن. هذا بيض نعام يسامر حقه 100 ريال. بيض النعام 100 ريال كويتية. 100 هذه دجاجة كويتية مع 4 أفراخ. 100 سامية الكويتية الدجاجة مع 4 ريال 100 خلاص 100
ب 100 ريال كويتيه مع 4 فراخ يا ولد. 20 ريال يا مريم. على 20 ريال. على 20 ريال. على 20 ريال. على 20 ريال. 20 المنيوم دول ايه يا جل من طلع واحده مسكه يلا دجاج المنيوم على 20 على 20 على 20 بياضات على 20 بياض دجاج المنيوم بياض السهم 20 الان مع الدلال متعب ما شاء على الله 20 صافي على 20 صافي ما شاء الله. على 20 صافي على 20 على 20 كم عدد يا متعب؟ 20 تريد 20 11 21 22 11 23 هذا 24 24 20 25 الله يرزق هلا 25 دقيقة الله تجاه 25 حرج واحدة ما عقب حرج الا البيع على مني انا 25 انا 25 انا سعد بن شف عند الخاطر 26 يقول 27 27 27 27 27 27 طلع واحد مسكه خليك ماسك شوفونا الناس شوفونا ايه 27 ريال 70 ريال 27 ريال 27 تروح هذا الشاب حاضر عاد عنده زوج 27 صافي معناها قنعنا بعنا امون عليك لا ب 27 ما انا امون عليه انا امون عليه هذا لا معه 30 حد وين اللي دخلون 30 وين؟ انا ربحك ابو عبد الله انا امون عليه اقول لك متعب بعنا بياض ذا 23 دجاج بياض ذا 23 سهم 23 23 هذا بيض 23 هذا بيض هنا ما شاء الله تبارك 23 ريال 23 ريال 23 ريال 23 ريال 23 ريال 23 ريال محمد 23 ريال 23 ريال الله يجزاك خير ابو ثابت 24 ريال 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 24 تحرك 5 24 تسبب 24 ريال 24 ريال 24 ريال عنده شوف عنده خاطر عنده زوج حرج واحده عنده بس الله يربحه بعناه استلم يا رعاية احنا نديكم 30 صافي هذا الديوك ما شاء الله تبارك الله بعناه 30 صافي ديوك هي الديوك 30 ريال بعناه صافي اصبر الصافي 7 صافي 7 ديوك صافي الجوز الله يبارك لهم الله يعافيك. يطعمهم خيرهن ويكفيهم شرهن ما شاء الله هذا وش انواعه قلنا احنا مشكل رقاصي شرازي 7 ريال الجوز نعم بعناه 7 صافي الله يوفقهم الله الشباب يربح البيع. أقسام 150 ما شاء الله البيع 170 تقول خالي وزن يجي 7 كيلو يجي 7 كيلو ذا ما شاء الله تيس ذا هذا قال متيس ها هذا قال ما متيس شاء الله تبارك الله ما شاء الله هذا تركي لكن اللحام يا اخوي جربته عن حمو ثلج إيه. ابيض من الدجاج ما شاء الله اي والله ما شاء الله يقول لك ملقح يا ابو صالح ها ملقح 100% هذا ب 130 ريال الله تبارك الله الله يبارك على 150 ذول مبيعات وهذا الدجاج 25 جملة كلهم بيضات ما شاء الله تبارك الله 25 كجملة ابيض ثليث هذا كله سلفر ابيض سيلفر كل فراخ كل الدنيا دي كلها فراخ ما شاء الله اليوم الفراخ اشوف السوق منزحم بهن وش القصه؟ اليوم السوق متوفر الفراخ فيها عشان انتاج ما شاء الله تبارك الله سام ذولي على 20 سام جميل ما شاء الله اي والله هذا داخل الشاب فرج ممنوع على شيء كثير ده ما شاء الله تبارك الله كل افراخ السام 20 كل افراخ هذول كل الافراخ السام 20 ما شاء الله تبارك الله يعني اليوم السوق الفراخ متوفر فيه جدا الله يرزقهم ما شاء الله تبارك الله فراخ منوعه 28 ريال سامن 150 كور دولي يوزع راج او اثنين حدين ب 200
مذكور اثنين ذولي. السوم 150 والحد ب 200. هذا تمام. مبسط ابو الهيل يقول سامة 6 سامة 6 يقول. الله يبارك له ما شاء الله تبارك الله. هذا فراخ سامة 18 فراخ هذول سامة 18 ريال. هذا كم عشك؟ هذا بغدادي ذا. كم سيمة ابو خالد؟ سامع على 7. البغدادي ما شاء الله تبارك الله. مشكل هذا فراخ مشكل ما شاء الله 57 جوز ما سيمن الى الان. 157 جوز ما سيمن الان دول الفراخ هذولي مشكل فراخ مشكل. بيت الصافي بس على 18 اليوم يا ابو ثامر ذولي فراخ فرنسي سلفر. وعبد الله شوف الفراخ اليوم كميات كبيره. اي واجد الخير اليوم الفراخ اللي يبي يجي للسوق بس. اليوم انا متوفر الافراخ الحقيقه ما شاء الله كميات كبيره. الفراخ حوالي 50 جوز ما شاء الله تبارك الله. سلفر فرنسي ما شاء الله تبارك الله. الشبك به من 15 إلى 18 جوز. الله يبارك لهم. يلا يا ولد اليوم كافي انا فراخ ابو ثامر. سام؟ والله حظ اللي جيت من السوق. اي والله اليوم افراخ منتشره اليوم. 15 جوز. اليوم افراخ الصراحه الصافي بس موجود بكميه كبيره اليوم. باز الصافي ما شاء الله تبارك الله. ما شاء الله تبارك اللي بيكشف ذا الغبار يا اخي يروح للمحل يقول له ذا ب 24 ب 25 الجوز. الجوز ذا. ايه كلام الحين ب 18. صحيح كلامك. ما شاء الله تبارك الله. 18 باجي الصافي بس. باجي الصافي يا عيال. راعيه سمح بالحين. الحين ذيب عبد الله كم صافيه انت عشان الناس يعرفون؟ 100 ريال ب 5 ساعي. 5 ريال بس. كم الحين كم لو قصا لهن 400 ريال ساعيهم 20 ريال. بس متوقفين على 20 دول ها؟ كم سامع الحين؟ الله يستاهلون اكثر دول اتعبوا وجهودهم الطيبه الحقيقه وجيتهم الصباح ويخلون اجمل نوم يعني حقيقه المبلغ اللي يستحصلون عليه من عموله الطيور حقيقه جدا انها نقول سهله على الواحد اللي بيشتري من سوق الطيور انك لا تبخل شباب يبدعون يرزقنا الله انك تبخل بالعموله وهي العموله بسيطه جدا قيمه يعني سندوتش وكاس شاهي فوقفك معهم بالعموله افضل كثير من انك تدفع قيمه الطيور هذه لانهم يستاهلون يتعبون ويجون من فجر الله وهم عملهم مركز على هذا العمل ذا. الله يبارك لهم. هذول الشاش على 17 يكون فراخ. افراخ هذول يسمى 17. وين اللي بيكشف اليوم باخبار؟ ما شاء الله تبارك الله. هلا شوفوا في فراخ الساعه 17. فراخ والزاج المسيح. وهذا الزاج العشي كامله ما سموه. الزاج هذا طبعا هذه امهاتي. يلا يسمى 17 يسمى 17 ريال. شرازي 25 كم عددهم طال عمرك؟ 45 جوز. 45 جوز الله يبارك لكم ويرزقكم. كل ذولي ها؟ ما شاء الله تبارك الله جميلات الصراحه الله يبارك لكم. نجدي يسام على 5. وشو؟ نجدي يسام على 5 ريال الجوز. هذا ما شاء الله امهات يسام على 5 شابكين يعني حوالي ابو 50 جوز. ما شاء الله تبارك الله. نعم هذول الارب وبريات. ايه يسامن 200 200 ريال يسامن الوبري. ايه كل الجميع يسامن 200. عددهم كم؟ 3 لا هذول جوز ومعه جوزين فراخ. ما شاء الله تبارك. وذول هذا فراخ حمام يسامن على 10. فراخة حمام. ايه يسامن على 10. على 10 ها؟ كم عددهم ابو خالد؟ عددهم حوالي 30 جوز. 30 سامع 10 افراخ ها؟ نعم. ما شاء الله تبارك هذا الله. عند الملاحم على 20 احنا يسامن على 10. الله يبارك. الله السيارة. ما شاء الله تبارك. هذا هو الزعراقي. ايه طيب الاخبار
اليوم عندنا بريدة يشهد السوق غبار كثيف. إيه. في تأثير على الزباين جاء اي ما جاء احد اليوم ما جاء احد. يعني أثر. اي اثر اخبار اللي عنده تعبان. هذا افراح على الناس واللي يخاف نقل العدوى. واللي كانوا يجون من برا يعني يجون برا هاي حملوا ومشوا. حملوا ومشوا. اي نعم. وقلوا عن أول. نعم. قلوا اليوم بالنسبة. اي قلوا عن الاسبوع. الأسبوع الله مع يبارك. العلم انه اخر مستلمين الرواتب الناس بس عشان اخبار ما جو. ما شاء الله. الله يغيثنا ان شاء الله يا ابو خالد. امين امين. الله بس يجيب المطر ينزلها اخبار. جزاك الله خير ابو خالد، طول بعمرك. الله يحفظك. خليك لعيالك ان شاء الله. الله يوفقك. يلا يخلص يا ولد. دكتور وزع راقي. إسام الجوز 177 ريال. كم عددهم؟ 4 أجواز وفارد. 4 أجواز. هذول هنا ابو ثامر. هذول هنا ابو ثامر. هذا وزع راقي. 4 أجواز. اذكور 4 أجواز وفارد وهذول يعني 9 حبات. صوص وزع راقي. إيه. إسام الجوز 65 ريال. ما شاء الله تبارك الله. عندنا حمام حساوي إسام الجوز 23. حمام ده. حمام الحساوي ذا. ما شاء الله تبارك الله. حمام حساوي إسام الجوز عفوا 23 ريال. 23. اي نعم. جايك من الحسنات. حمام حساوي إسام. ما شاء الله تبارك الله.